يا عيني عليكم على الصباح، ولك يا عيني على هيك صباح، يا هيك الصباح يا بلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اختي يا اختي، شو هالريحة هاي؟ يا ساتر، هيك الدسم ما مبين عليكم. صباح الخير حياتي. قبل ما اصبح على مرتي جيت اصبح على الورق العنب. صباح الجمال والادب والاخلاق، صباح الخيرات والليرات، صباح كل شيء صباح. يا رب هيك شوفي هذا الصباح، هذا هرمون السعادة. هي الريحة بتجي في الصبح هيك بدخل، هو هرمون السعادة بيجي بالليل، يعني حسب نومك بيجي بين الساعة هيك، بين الساعة 12 للساعة 3 4. بهي الفترة في هرمون السعادة. ليش بقول لك نام بكير وفي بكير وشوف الصحة كيف بتصير؟ تشرب عصير. فانت اليوم بهي الفترة بتيجي هرمون السعادة. نحن بننام بوقت متاخر، فبيطير عنا هرمون السعادة. مع تجي ننوش بتدخلنا هرمون السعادة الخاص فيها. تعال. تسلمي لي، الله لا يحرمني الجمال سيدي ومولاي. شوفوا لي، شوفوا لي الدسم، شوفوا لي، شوفوا لي الدسم، شوفوا لي، شوفوا يا اختي شو هاي؟ شو هالمرأة الدسمة هاي؟ يا جماعة خشمكم، اعطوني خشمكم، حطوا هون شموا معي. انا متأكد الريحة وصلت لعندكم. والله غير شكل. ايش في هون؟ ايش في هون؟ فروج. فروج؟ مشان ايش الفروج؟ سخن فلسطيني. بدك تدخلي فلسطينية معنا يا عيني عليكم، يا عيني يا عيني، عقبال عقبال ان شاء الله هيك فلسطين تتحرر ونصير نحتفل بهذا اليوم. اي والله. اي والله، لما هذا اليوم لفجر الدنيا في هذا اليوم. والله الله لا يحرمني الجمال سيدي ومولاي. هون تسلقوا بيض. يلا حبيبي سخن. يلا حبيبتي يلا، بدك شيء اشياء عملات، لانه بعد ما في ساعتين ثلاثة وفد ورا وفد بيجوا. شو؟ بدنا فواكه بس. فواكه وشو؟ وشو بدك لسه؟ لحم بعجين، عش البلبل، هي الاشياء. شو اسمه عش البلبل؟ لحم بعجين. لا لا. نجيب دبس رمان، بنجيب احمر، بنجيب اسود. والله لا لا. يعني. في عندنا اكل منيح فاكهة بس بعش البلبل. لك فرشيه ابطح. كنت مفكرة إذا عش البلبل ولا كبة لبنية؟ ها؟ حبيبتي عاملين الجميد هو يعني أصنص اللبن، يعني الأصنص تبع شلون هيك أصنص العطر هذاك، يعني الجميد هو أبو اللبن. وتعملي كمان أكلة لبن؟ لا، خليكي على الأمور الثانية. يعني إذا بدك لحم طيب بعجين، بس جيب عش البلبل، نص كيلو أحمر نص كيلو أسود. نص كيلو؟ والله العظيم هلا إذا بقول له أنا بدي نص كيلو ليضل يضحك لبكرة لبعد العيد. ليش؟ ريتشو عم يطلب نص كيلو، في براسك شيء انت حبيبتي؟ المشكلة يعني في اكل منيح. نص كيلو هلا بس هيك يعني تشكيلة. بدك تضحكي لك هون عملوها بالضحك. شو بك حبيبي؟ لك عمري ما بدي تجيب كثير والله. هذيك المرة جبت كثير. طيب معناتها بنشكل هون، بدنا نشكل نص كيلو اسود، نص كيلو عنابي بيقولوا له نحن عنا، مع انه ما له علاقة باللون العنابي ابدا، بس ليش بيقولوا له عنابي ما بعرف. نص كيلو اسود بدبس الرمان، ونص كيلو بالخضره، ونص كيلو عش البلبل، شو اسمه؟ نص كيلو عش البلبل اسود. ليش؟ العش البلبل شيء وهذا شيء. ما ايه عملها تجيب عش البلبل. يعني هيك صار عندنا كيلو ونص، صارت محرزه ست راسي يعني. ها في قلنا عين نحكي مع الزلمة مشان ما يضحك، مشان ما يضحك علينا ما طيب. فهمتوا علي شلون؟ وين الاغنياء فاقوا ولا لا؟ بدي تروح تجيب لي هاي تخفيض. وين بدي اروح؟ ما بتحرك، قاعد جنب الطنجرة، انا ما بتحرك من هون على الالو، شو بدي؟ فواكه غير. عادي هلا الشاب من وصية بعت لي فواكه مرتبه، رقم واحد بعت لي. شو طيب. بدك انت بهالشغلة؟ بس بدي فواكه. هلا بنوصي. توصلنا انت هيك على شوية حلويات. هلا كله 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 بوصي عليه، كله بهالرقبه. انت ما بدك كله. يلا بسرعة عندكم لت وعجن كثير اليوم. هدوليك عرفتي؟ انا وصيت على عش البلبل بس، خلص بلا اللحم بعجين. والله احسن، انا بدي اياها مقبلات لحم بعجين. طيب ماشي، مشان ما تقولي، ماشي حاضر، وصيت لك على نوعين، شيء بالاحمر، هو اصوله العش البلبل بيجي بالاسود، دبس الرمان بس هيك بنعمله، بعجينة بقلاوة يمكن بيعملوها او بعجينة يعني ايش شو هاد؟ بدك تفرزي؟ هذا عشاء مو مقبلات هدول صاروا، ما صرنا مقبلات. يا عمي انه عملت مشان ما تعبي اعملي شوي وحطي الباقي ما بدهم شيء هي بدي وطي صوت عشان بدي حماتك تسمع. شو حماتك تسمع؟ ما فهمت. انه عم بشتغل فيه. لا لا انا ما بحكي شيء، ما بقول لحماتي انا، عرفتي؟ ما بقول لحماتي عم تلف كيلو جبنه ورق رقائق جبنه. ما بحكي انا. معقولة يعني واحد؟ يا ريتك ما حكيتي، مو احسن؟ كان صوتي اوطى. عن جد. حبيبتي انا بحب هيك عاند وعاكس وشاكس. عرفتي؟ انا المشاكس. مشاغب. ما عاد اعرف شو بدي الفها هي. لفيها لفيها حبيبتي لفيها. عمك نايمة بدها تفيق؟ لا امي مو نايمة. لكن شو؟ بس والله ريحة اليبرق بتشهي يا اختي. طبعا. أنا حتى من فرحتي نسيت اصبح على اولادي. مرحبا ايها الاولاد. Morning سنود. ما زبطت. يلا. ايوه ايوه هذا البطل. Hi عمري انا الحلوين، انا هيك ببوس ايديهم احنا الحلوين. اميرات، الاميرات بباسوا ايدها. شوفي ما في. بدك تاكل بطه؟ اعوذ بالله، شوف شوف الصبح لك ابني. عن جد اذا جبت بطه رح يلا راح اجيب بطه واجيب شان ناكلها. يلا ماما طبخي لنا اياها. ها فايق الصبح، من الصبح الولد متشرس. شو بو؟ ها؟ جاي على باله بطه. يا عيني يا عيني. من زمان. ايه والله معك حق يا ابني، زمان لا جبنا بطه، لا جبنا خرفان، لا جبنا ديك رومي، عرفتوا؟ من زمان يعني ما هيك. مزبوط. شو طحين مشان يلزق. شوفوا ما شاء الله، هاي لسه بس رحت لعند الاولاد صبحت عليهم وجيت مخلصة ثلاثة، ما بياخذوا وقت كثير. ايه عبينا عبينا، شايف اذا بتطلع وحدة فاضية علي ما علي، لرجع ذكريات رمضان، انتقم في كل يوم طلع لي وحدة فاضي. طلع شو طعم. ايوه ايه ايه، خلي الجبنة تطلع لبرا. يا عيني عليك يا ننوش، منه بتخلصي لف اسرع ومنه بتعبي لنا كرشنا. عرفتي؟ يعني والله العظيم انا بحشيهم مزبوط. لا حرام والله، بس مرات على القلي هي بتاكل الجبنة، الزيت بياكل الجبنة، عرفتوا؟ بيكون جوعانة. ايه ايه. يلا حبيبتي يلا. ايوه. يا سلام عليكي. اليوم يومنا. نعم نعم، شو بدكم؟ شو في؟ فوق عم بنشر فيديوهات مصورينها بالاردن. نشرت لهم فيديو من اللي مصورينه بالاردن هيك حفلة صغير. شو ما عم بدكم كليب؟ خلص عم نعمل لكم كليبات. شو حبيبي؟ بلشوا ست راسي، مين مسككم؟ مين اللي عرقلكم؟ بس قولوا لي. يا عيني على العجقه، لك يا عيني عليكم يا عيني، لك الله لا يحرم لك انتم كلكم بنوتات قلبي كلكم. شو؟ ايوه حبيبتي، شايف المنسف؟ منسف الاردني كله سمن بلدي بس. ايوه يا عيني يا عيني عليك يا ننوش، الله لا يحرمني جمالك وجمال امك. ما صبحنا على حماتي. صباح الخير يا حماتي اللي انت حياتي، حماتي الرومانية، الله لا يحرمني جمالك سيدي ومولاي.